بتكون عامل إنجاز وفرحان بإنجازك، أو متقدم لك خطوة هيك خفيفة في حياتك، أو حتى على مستوى الملابس لابس لك هيك شيء أنت مبسوط فيه جديد مشتريه فرحان بيه، بتلاقي لك واحد طالع لك إما في السوشيال ميديا بتعليقات أو في الشارع في التعليم في الشغل يقول لك لا إيه، وفي منهم أوقح من هيك كراف مش لايك عليك إيش هذا، أو في إنجازك يحاول ينزل من مستواه يسخف منه ويسخف منك. ومنهم اللي أوقح بكثير بيكون على السوشيال ميديا يتمسخر ويكتب تعليقات سلبية على أساس يحبطك، وبالفعل هذا الشيء مثبط ومحبط، وكثير من الناس والشباب وكثير من الشخصيات هدمت بسبب التعليقات السلبية إما سوشيال ميديا أو إما في الحياة. اليوم هذا الفيديو راح يفهمك تماما مين هذول وكيف بيكتبوا هيك وليش بيكتبوا هيك. هذا الفيديو في نهايته هذا الموضوع بالنسبة إلك راح يصبح عدم، واليوم راح تشوف كيف إنك إذا فهمت هذا الفيديو ومشيت فيه خطوة خطوة واستوعبته مليح راح تتخلص منهم للأبد وعلى مسؤوليتي. خليك للنهاية. في جيل الشباب على ما أذكر في جيل 17-18 كنت أشتغل في منطقة يافا في قاعة أفراح، كنت أشتغل بالتنظيف فيها. يوم من الأيام نازل أنا وواحد من اللي بيشتغلوا معي، وطبعا العمال كانوا كثار، واحد منهم كنت نازل أنا وياه أجلكم الله علشان نرمي زبالة في الطابق الأول، حتى هو الطابق اللي تحت الأرض. فقام قال لي حسان فلانة تشاجرت أنا وياه هيك تناكرنا، رميت لها كلمة رمت لي كلمة، فقامت قالت لي وإحنا مروحين راح أربيك درس بحياتك ما شفته وراح تعرف مين أهلي. حسان انا مرعوب انا خايف ايش اعمل؟ قلت له انت متاكد انها هيك قالت لك؟ قال لي اقسم بالله مش سمعتها بتقول لحدا ثاني، إيه اللي قالت لي بدهم موتوني. حسان انا خلص انتهيت، انا انتهيت، انا ريت امي ما ولدتني، انا ليش جيت؟ انا مالي ومال الشغل، انا ليش اجي على الشغل؟ انا شو ناقصني اني اجي على الشغل؟ يا الله يا رب يخلص هاليوم. طلعوا انا بقول لكم بالحرف اللي انقال، يا رب يخلص هاليوم مش راجع، انا ليش بدي ارجع للشغل انا؟ يا رب مرك هاليوم. قلت له خلص يا زلمه تخافش شو بده يصير ان شاء الله انه خير، خلص اللي بموتوني يا زلمه راح يموتوه، وبعدين راح يموتوني. بعدين قلت بعقلي يا زلمه لما بدهم ينزلوه من السياره ويضربوا صاحبك بيشتغل معك يعني مش راح تسكت، راح تصير الطوشه وتصير. قلت له اسمع يا فلان انت ليش خايف؟ خلص يا زلمه شو بده يصير؟ اقول لك شو من كلهم اني انا انت اسمي انت، كلهم انه انت اسمك حسان، خلاص تمام؟ قال لا يا زلمه مش هيك قصدي انا. قلت له خلص ولا قصدك ولا قصدي، خلص وبكلبي قلت ما هي صاير الطوشي، خليه يهدى اكلمها فيها، يعني ما هي شجاعه هالقد مني بطوله، بس خلاص المهم انه يهدى شوي. وطبعا جيل الشباب 17-18 انا يعني ما كنت ازين الامور كثير، يعني ممكن اليوم اتصرف بطريقه ثانيه، ولكن وقتها اندفاع شباب هيك قلت له انا محلك وانت محلي تمام، واللي بده يصير يصير. المهم واحنا مروحين حاولت اجهز حالي انا لكاني ماني يصير ادافع عن نفسي فيها. طول الطريق كل ما نقرب على بلد هاي البنت أنا الأدرينالين يرتفع عندي، كيف هسه رح يصير؟ إيش رح يصير؟ طيب هم لما نوصل رح يعني بس هي تنزل هم رح يتشوا على السيارة، هل معقول يصير إطلاق نار على السيارة ولا هم يعني سكاكين؟ يعني لما هي تنزل رح يفتحوا من باب السيارة ويقولوا وين فلان؟ فأنا طبعا أنا معطي كلمة للشاب إنه أقول له أنا، طب هو رح يقول لهم لا أنا، واللي رح يسكت يعني رح يتدخل معي، يعني كيف بده يصير كل ما نقرب؟ طيب أنا لو أنه مثلا ضربت واحد منهم ومات أنا إيش رح يصير؟ طب أهلي، طيب أنا مالي ومال هالقصة؟ لا أسكت إيش مالي ومال هالقصة؟ حديث نفس يعني كل ما نقرب كل ما يرتفع هيك، كل ما أغلي كل ما. وصلنا في مدخل البلد تخيلت إنهم يكونوا واقفين فما كانش حدا منهم، وصلنا لعند ما مننزلها للبنت، فتحت البنت الباب أنا على أعصابي نزلت سكرت الباب ما حدا اجا. تخيلت انا انه كمين مش في باب دارهم راح يصير في مدخل البلد علشان ما حدا يعرف، ممكن يكونوا ملثمين ووقتها ما تنكشف القصة. فظليتني على اعصابي انا على اعصابي، واطلع الشاب ايش؟ الشاب كرطلي بالفلسطيني هيك هامت قاعد لا من ثم ولا من كوم من الرعب. أنا الثاني مضطرب، يعني ما بقول لكم كنت قاعد هيك لا مضطرب، بس هو منتهي مستوي. على مدخل البلد ما صار شيء، طلعنا اللهم يا ربي وصلنا روحنا. ثاني يوم الشاب ما اجاش، قال لك ابصر شو يصير بكره خلص بالناقص عن الشغل كله. رحنا على الشغل اخذنا البنت ورحنا على الشغل. ثاني يوم ما صارش شيء، ثالث يوم ما صارش شيء. بعدين انا في الشغل قلت لها فلاني
مالك انت وفلان هيك؟ سمعت متزاعلين هيك صاير بينكم شيء؟ قالت والله زعلت منه هيك، رمى كم كلمة وزعلت منه، حتى انا برضه زعلته، اما خلص نسيت انا من وقتها، راحت نسيت. طب قولي انك نسيتي. الشاب حط كل المعاش تبعه على الحفاظات من الرعب، بيجيش على الشغل من اصله. ما قلت لهاش هيك انا طبعا اكوع عينها عليه، لا ما قلت لهاش. قالت لي طب هو ليش بيجيش على الشغل بشوفوش؟ قلت لها عنده امتحانات وتعليم وخلص بيجيش. اقول لها انه مرعوب منك. المهم اتصلت له قلت له يا زلمه ليش انت بتجيش؟ تعال في شيء بتقول هي احلف. بقول لي والله في شيء. قال لي طب سمعني يا زلمه. شو سمعني؟ خلص تعال اشغل، بدي احط سمعني اسمع شو بدي اسمع. المهم ما طولتش انا في الشغل وطلعت من الشغل. مشت هالايام، روح يا يوم تعال يا يوم. المهم ظلت العلاقه هيك من بعيد لبعيد. بيوم من الايام بعد سنين، مش 5 6 7 سنين مش متذكر، رنيت عليه على ما اذكر انا، قلت له شو الاخبار كيف الحال، هات نروح على نابلس في حمام تركي في السوق هناك. فولي شو رايك؟ قال بس معيش سياره. قلت له معي سياره مش قصه، تعال. تمام. اجا اخرى واحد معاه هيك من المعارف برضه تبعينا. رحنا. المهم شو هذا الحمام فعلا فولي، اقسم بالله تقولوا سحليه وبتتلعبط فيه. تلعبطنا طلعبت بجنن. خلصنا الحمام مروحين. المهم الترويحه من نابلس في حاجز للاحتلال، وانت قبل لا تيجي على الحاجز الطريق بتقدر تمشي فيها سرعه 100 120، تيجي طاير انت من بعيد. الواحد وهو مسرع في السياره سرعه 100 120 بنتبهش لصوت المسجل انه عالي. وانا ايش بسمع؟ مسلطن هيك راجع من حمام تركي هامط هيك رانخ. شو بسمع للدكتور راغب السرجاني محاضره في السيره النبويه، اسمع فيها هيك مسلطن. قربنا على الحاجز، خطر ببالي انه كيف انا بدي اوطي صوت ذكر النبي عليه الصلاة والسلام علشان هذول الجنود اللي واقفين على الحاجز، بديش اوطي. هيك جبالي كم واحد منهم قال لي اسمع حسان وطي جايين على الحاجز احنا. قلت له خليه شو بده يصير؟ قال لي زي ما وطي هسه ابصر شو بفكرون نعمل، ابصر شو هسه بساوي بطخونا. قلت له لا يا زلمه شو بدهم يطخونا انت الثاني عشان صوت بدهم يطخوه؟ قال لي زي ما بطخونا يا زلمه ما تقعدش هسه خلص وطي. قلت له خليه شو بده يصير؟ قال قلت له بطخوش الله ليتهم طاخين يا زلمه. ما احنا في عنا في فلسطين كلمه بنقولها، العقل الفلسطيني مرات بجحش، خلص ركب راسي بدوش يتوطى، خلص بده يظل الصوت عالي. وطيه كام كله اللي ورا وكل وطي وهسه بطخونا وطي. قمت انا حطيت ايدي ما حدا يوطي المسجل، ولك وطي وهذا اللي ورا بجري ولك وطي على الكرسي تبعتي وطي. قربنا احنا على الحاجز وطي بقول لك وهسه بطخونا وطي. المهم شباب، المشكله مش صغار، شباب كبار والله العظيم ما بتوطى. وصلت عند الحاجز قلت ان شاء الله انهم بطخونا. هيك خلص بعقلي، خلص مرات عقلك بفتل. فالمهم وصلنا، قالوا هوياتكم هويات، اعطيناهم الهويات. الشباب بكاتموا دموطوا، انا مش مخلي حدا يوطي، اعطينا الهويات. قالوا لنا مشوا، مركنا ما صارش شيء. المهم مركنا عن الحاجز وهم اثنين عامل فيها زلمية، عامل حاجة زلمة بدهم يطخونا، فيش فيها شطارة، لما الواحد بنطخ شو يعمل بعدها؟ هذا خلص لما طلعنا من الحاجز وطيته. خلص انا بوطيه، تعرفوا شو هاي مش بطولي يعني، هاي ما انا ما فتحت قرطبة، انا ما حررت الاقصى، خلص بس هيك خلص. هسه انا بقول لكم ليش هيك. اليوم انا فهمت ليش هيك صار، علشان هاي القصة تصير وانا احكي لكم اياها، وباذن الله تعالى انتم تستفيدوا. الله سبحانه وتعالى احيانا بسبب اشياء علشان اشياء، ما علينا. المهم انا مستعد اليوم امر عن الحاجز واوطيه، اعلي، ما هي قصه، ما هو شيء ثابت، الله ريتك معلي ولا موطي، ما هي قصه. المهم روح يا يوم تعال يا يوم. هالعلاقه اللي بيننا فاتره بس في صله يعني، هم اصدقاء على فيسبوك، شيء مثل هيك من بعيد لبعيد يعني. ايش صار؟ ايش بدات حرب غزه 2014. في الحروب الناس كلها بتصير اهتمامها في الاخبار والسوشيال ميديا ومتابعه شو بصير واشياء مثل هيك. فبظهر قدامي ايش؟ فلان صديقك تعرفه على فيسبوك، لما واحد بعلق من اصدقائك في محل انت ببين عندك ايش علق، بين عندي صديقك فلان قام بالتعليق على الصوره التاليه، صوره بخبر. دخلت الصوره ايش؟ الصوره واحد من القذائف اللي اطلقتها المقاومه ساقطه على مبنى سكني، وايش عامله هيك شويه يعني اضرار اثار على السقف تبعه. التعليقات الله يقويكم، الله ينصركم، الله يثبتكم، الله يقوينا، الله يشدد على يعني اشياء مثل هيك. معروف شو التعليقات بتكون. إلا هذا الشاب تعليقه إيش؟ خايفين بتضربوا من بعيد، صواريخكم عبثية، صواريخ من وراك، أي والله لو أنا رميت حجر على دار جيراننا بعمل أكثر من هيك، اطلعوا من الأنفاق وواجهوهم لو إنكم زلام، إيه أنتوا خليكم رجال، رجولية إنك ترمي من بعيد وتتخبى بين الأنفاق، إيه
صديقك فلان علق على كمان صورة، ادخل، اطلع من الأنفاق، اطلع واجههم من مسافة صفر، اطلع وجه لوجه، الظلمية مش إننا نتخبى، الظلمية. الله الله. يومها فهمت أنا، يومها فهمت إنه معظم الناس اللي بتعلق سلبي وبتحاول تهدم أمل اللي قبالها وبتحاول إنها تنزل من قيمة إنجازه وبتحاول إنها تحد من تقدمه وبتحاول إنها تحبطه، هي ناس من داخلها تشعر في نقص معين، هي ناس تعاني من شيء معين، فبتحاول من خلال تعليقها مش تعلق لغيرها، تعلق لنفسها وتقول قبل كل تعليق أصلا انتبه، هم بيكتبوهاش لكن هيك انت شوف التعليق اصلا شنع، هو بقول لنفسه تزعلش اصلا شنع، تزعليش اصلا شنعة لبستها، تزعلش اصلا مش انجاز، تزعلش اصلا لو انه اصلا مش هيك لازم ينعمل، تزعلش من داخله هو عارف انه بيقدرش، هو نفسه ايش عملت فيه؟ قالت له شوف الناس ايش بتعمل وانت مش قادر تعمل، فكان جوابها بس بتعليق عندك اصلا شنع، بحاول يواسي، هو بحاول يعوض اللي في داخله ناقص، بحاول يعوض الألم اللي فيه، بحاول يضمد جرحه من خلال التعليق عندك. معظم اللي بعلقوا تعليقات سلبية، إذا مش كلهم، أنا ما بقول كلهم علشان ما أقع في ظلم، معظمهم هم ناس مجروحين نفسيا، هم ناس شايفين نفسهم أصغر من غيرهم، هو يشعر بأنه إنزيم الخوف والجبن في داخله مرتفع، لا يقوى على المواجهة، فلما بيشوف غيره واجه بيبدأ مباشرة يقول لنفسه لا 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 تجلدنيش، لا لا تكسش علي، لا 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 وكلهم بيخافوا، هذول لو انهم زلام ما عملوش هيك، الكل بخاف. هي في داخلها شاعري انها هي ضعيفة وانها هي لا تقوى على مواجهة الناس، وانه ملابسها مش انيقة، وانه ينقصها 1 2 3، مجرد شافتك انك انت اعلى منها مستوى وقادرة تتقدمي في هذا المضمار، مباشرة وضعت كلمة اصلا لنفسها وعلقت التعليق عندك اصلا شنع. لنفسها بتقول أصلا لا يرقى، هي من نفسها من داخلها تتمنى لو أنها هي اللي قامت بالإنجاز، بس هي فيها ضعف ما قدرت فبدأت تطعن علشان تواسي نفسها. هذول الأشخاص ما بوجهوا لك الكلام، إياك ثم إياك في تعليق سلبي تتراجع، مش إلك التعليق، هو بكل لنفسه، إياك تنسحب بسبب تعليقهم، إياك تأخذ تعليقهم على محمل الجد، هذول بس هيك بيحكوا ملهم مش أي اعتبار، هذول هيك بيكونوا إخوانه بيفقدوا من دمهم وروحهم وبقدموا أكبر التضحيات، وهو رامبو الكيبورد كوماندو الفيسبوك قاعد وبنظر عليهم. خطرت في بالي آية هي نزلت في المنافقين وليست في اللي بعلقوا تعليقات سلبية، ولكن انتبه، تعليقك السلبي اللي ناتج عن ضعف في داخلك قد يخلي الآية تسقط عليك، قد يخليك في خانة المنافقين. اسمع الآية إيش بتقول: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، انتبه مليح، أحيانا التعليق في غير محله بيخليك تفوت في دهاليز مش إلك. شوف لما انت ممكن تثبت أمة كاملة إيش بصير؟ فرضنا مجتمع أو دولة، وتعتبرش الدول كأنها هاي شيء ثاني، الدول كالأفراد. إذا دولة حاولت تصنع تابلت مثلا، أو تصنع سيارة مثلا، أو تصنع طيارة مثلا، أو تصنع نظارة مثلا، وانت بدأت على السوشيال ميديا تحبط فيهم وتثبط فيهم، انت واحد من المثبطين اللي بحاولوا يهدموا هاي الأمة. صحيح علشانك انت من داخلك ضعيف ومهزوز ومهزوم، لكن الناتج انك انت تحاول هدم أمة. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، ما شاء الله ما شاء الله، وإن يقولوا تسمع لقولهم. حلو، بكتب منمق منسق كأنه بيعطيك مقال. الله سبحانه وتعالى شوف شو بقول: وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم. تعليق ربنا هسه بيجي:
كأنهم خشب مسندة. تعرفوا الواح الخشب في المنجر اللي بتكون محطوطة هيك محطوطة على الحيط، لا للسد ولا للهد بالفلسطيني، يعني لا بتقدم ولا بتأخر، صح؟ هذول هيك حتى زيحوا بسقط، هو عارف، هم عارفين انهم هيك. شوف ليش؟ كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم. هم مفكرين انه اي شيء بده يصير هم المستهدفين. الله سبحانه وتعالى بعدها بيقول هم العدو فاحذرهم. ديك تنتبه، لا مش هم عدو، هم العدو فاحذرهم. يا دول اللي بتحاولي تصنعي، يا مجتمعات، يا مؤسسات وجمعيات إسلامية، تطلعوش على المثبطين. يا شباب اللي عاملين مجموعة صغيرة وبتحاول تخترع، يا صبايا اللي بتحاول تنطلق في المجتمع وتقدم، تطلعوش عليهم، تعبروهم، مش هم العدو فاحذرهم. الله سبحانه وتعالى بيقول شيء جدا صعب، حتى هسه وانا احكي معكم اتأثرت صراحة. نسأل الله انه كل اللي بعلكوا لنا سلبي ما يكونوا من هذول، ولكن يلي بتعلكوا سلبي احذروا. شوفوا نهاية الآية ايش بتقول: قاتلهم الله أن يؤفكون. إياك، أنا هاي الآية كمان مرة بعرف إنها بالمنافقين، والمنافقين ما قصدنا إنهم هم اللي بعلكوا تعليقات سلبية، لكن اعتيادك على التعليق السلبي ممكن في مرة من المرات يجرك لمنطقة تعلق لناس فيها سلبيا فتهدم أمي. أسأل الله إنه ما ينجح حدا في هدم أمة الإسلام يا رب العالمين. لكن اليوم في هذا الفيديو كشفنا الغطاء وتبين لنا اللي بعلقوا سلبي معظمهم، بل على الأغلب كلهم، بأي دافع بعلقوا. ممكن أنا أشوف عندي تعليق بنتقد وبوجهني، هذا مش بس أنا بقول عنه إيجابي، هذا تعليق إيجابي، وأنا أجل وبحترم صاحبه اللي بوجهني وبوجه غيري. تشوف عندي أي خطأ بدون ما تجلدني تقول لي 1 2 3 ممكن تعمل، يا الله ما شاء الله عنك، لكن لو 1 2 3 كل الاحترام إلك. لكن تبدأ وتستهزاء وتحاول تنزل مني ولا قرف، لا حبيبي، أنت مهزوز نفسيا وضايع حتى، ولا تستحق أن نتوقف علشانك. أصدقائي إن شاء الله أني ما كنت قاسي بهذا الفيديو، بتمنى أني كمان ما طولت عليكم. بتمنى شيء ثاني، إنكم بتدعوا لي فأنا فعلا بأمس الحاجة لدعائكم. انتظروني بفيديو آخر. السلام عليكم.